السلام عليكم، مرحبا بكم مرة اخرى في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله عاد نخدم معكم واحد الدريس اللي تيجي خفيف وزوين وتيجي انيق وما تياخذش الوقت بزاف باش دغيا تخدمي. المهم هنايا عندي انا نركب الخيط عادي. المهم هنا راه بديت واحد الوحيدة، انا باديه الدرس الصراحة البنات، كملت الكميمات ودابا تنخدم في القب، وقلت نشارك معكم هاد الدريس اللي تيجي خفيف وزوين. هنايا البنات نبدا في ديك السنينه عادية اللي تنديرو، تلوي عليها جوج لويات، شفتوا البنات. من بعد غنضرب الضربة عادي، ما نضربش في هذيك الضربة اللي لتحت، غنضرب في السنة الفوق وعاد لوي ثلاثة لويات على البرا. المهم وعاد نخدم تاني السنينه الفوقانيه، وداك الخويط اللي خليت هو اللي عاد نحبك عليه 4 الحبكات البنات. غنحسب 4، ها الاولى الثانية ها الثالثة ها الرابعة البنات. صافي من بعد غنضرب في الثوب ضربه عادية، شفتوا البنات. هاني هنايا غنضرب ضربه عادية في الثوب، من بعد غنضرب في السنة الفوقانيه تماك، عاد لوي تاني 3 لويات على البرا، ونجر الخيط الفوق عندي. ومن بعد عاد ندير لوي على ديك السنينه، نجمعها ونبدا نحبك على الخيط 8 الحبكات البنات. هنا الثانية ها الثالثة ها الرابعة ها الخامسة ها السادسة ها السابعة ها الثامنة. شفتوا البنات، ها هي صافي. وغنضرب في الثوب عادي صافي البنات، وغنبدا تنكمل هكا الدريسات كاملين اللي عندي. تقريبا تندير 5، دايرة انا جلابه في ال gris ودخلت فيها 2 الالوان البنات كما تيبان لكم. ان شاء الله ملي عاد نكملها نشاركها معاكم. عاد ندير ان شاء الله قلت لكم 2 تلوينات ال gris. هنا غلطت البنات سمحوا لي، راني وليت داركت الموقف ورجعت درت الفوق. قلت لكم البنات عندي جليليبه خادماها بال gris وبالزرق، درت 2 الالوان فيها اللون ديالها ودخلت فيها داك الزرق باش يبين ال gris. ال gris تيجي مع الزرق زوين البنات. من بعد غادي نكمل انا الدرس كيف هكايا، كل لون تندير فيه 5 الدرسات، 5 تاع الدريسات. المهم هنايا راه درت 3 ديال الدرس، وغنزيد ان شاء الله 2 وحدين اخرين باش ديك الساعة نبدا باللون الازرق. وعلى حسب بغيتو ديروا 6 ديروا، بغيتو ديروا 7 ديروا، انا اكتفيت ب5 صافي. ايوا البنات عاد نكمل على هاد الشكل، ونتمنى يكون الفيديو شارح نفسه، ونتمنى تكون الصورة واضحة. راه غير الصورة بانت لي شوية ما واضحاش، ولكن كملوا الفيديو حتى الاخر، كاينين مقاطع اللي باينين فيهم الخدمة مزيانه. صافي البنات، ونصيحة من عندي، الخيط عمركم تبرموه بزاف باش يلاه الرانده ديالكم تجي زوينة وتجي عاطيه للعين، وما تجيش مشنتفه وما تجيش هكايا بحالها واقفة، فهمتوا؟ لكن الحرير عندك بارمه الحد زعما في القد، ما تبرموش الحرير بزاف بزاف. نصائح نعطيها لكم البنات، راه خبره ديال 11 عام وانا تنخدم الرانده، ونتمنى يوفقني سيدي ربي وندير معكم فيديوهات وحدين اخرين للمبتدئات. اما تبارك الله المعلمات كاينين تبارك الله اللي معلمه، اما كاين اللي مبتدئة باغا تتعلم الصنعة وباغا تتعلم هكا دير جليلبه ليها ودير فيها غير دريس خفيف، ماشي دوك الدروسه تاني كبار اللي عتوحل فيهم. هاد الدرس هكا صغيور يجي زوين. راه في فيديو قبل من هذا راني دايرة خدمة هاد الجلابه، درتها بالكورميطه وان شاء الله غنزوقها بالزرق. ملي غنبدا نزوق فيها ان شاء الله غنشارك معكم ولو غير فيديو قصير يكون فيه كاع غير ديك الدقيقة ولا 2 دقائق، مهم نشارك معكم حتى الزواق حتى هو ديالها. يلا البنات هكا نخليكم. مع فيديو جديد ان شاء الله ودرس جديد، وبسلامه عليكم.